النهارده بقى قُلت خلاص ما فيش تأجيل أكتر من كده، البيت محتاج يتلَم، خصوصًا لمّا يكون عندِك أطفال في البيت، لإنِّك حرفيًا ممكن تنضّفي مكان تلفي ضهرِك دقيقتين، ترجعي تلاقي المكان محتاج يتنضّف من الأول. أول حاجة باعملها قبل أي تنضيف أصلًا إني بافتح الشبابيك كلّها، بصراحة الشمس بتفرق جدًا في إحساسي بالمكان، البنات كانوا حرفيًا مدمّرين الصالة. أنا طبيعتي إني بانضّف دايمًا الشقة قبل ما أنام تاني تنضيفة أخيرة، حاجات هنا ولعب هناك وحاجات على الأرض وحاجات ما لهاش أي علاقة ببعض. يعني تحسي إن حصل اجتماع مهم في الصالة وكل واحد مشى وساب حاجته مكانها. أنا قبل ما باشغّل المكنسة بدأت ألِم أي حاجة ممكن تدخل فيها، لمّيت الحاجات الكبيرة وكل حاجة رجعتها مكانها على قد ما أقدر، وبعدها طلّعت حبيبتي الغالية بقى. المكنسة دي من أكتر الحاجات بجد اللي بتفرق معايا جدًا في التنضيف، خصوصًا إن الصالة أكتر مكان بيتجمّع فيه تراب وفتافيت وحاجات أنا شخصيًا مش عارفة بتظهر منين. يعني ممكن تكوني كانسة الصالة امبارح وتعدّي تلاقي فتافيت، طب مين أكل هنا؟ ما حدش عارف. طبعًا شِلت الأول الشَّلْت بتاعة الكنبة، وبدأت أمشي بالمكنسة تحت الشَّلْتة عند الأطراف والزوايا كده، لإن بيكون متجمّع فيها أوساخ وتراب. بعد شوية الصالة بدأت ترجع صالة تاني، وهنا بقى ييجي عندي أحلى إحساس في التنضيف بجد، لمّا تبُصّي للمكان كده اللي كان من شوية مكركب وتلاقي الدنيا بدأت تروق. الكنس بيروّق الدنيا فعلًا، بس أول ما الأرض بتتمسح بتحسّي إن في نضافة كده وريحة البيت بدأت تتغيّر. بعد ما خلاص سِبت الأرض تهدى وتنشف، وجبت عود بخور بقى ولّعته في الصالة، وريحة البخور مع البيت وهو نضيف والشبابيك مفتوحة كده والهوا داخل، بالنسبة لي بجد مكافأة نهاية الخدمة. باحب جدًا وأنا بانضف أو باعمل أي حاجة في البيت أشغّل قرآن، باحس إن البيت بقى هادي كده وفيه راحة نفسية. قُلت أكافئ نفسي كده شوية، عملت لي فنجان قهوة وطلعت شربته في البلكونة عشان أعرف أكمّل بقية المعركة بتاعة الشقة. بعد ما خلّصت القهوة دخلت على غرف النوم، نضفتها وضبّطتها ومسحتها برضه. بس هل معنى كده إن الصلاة خلصت إننا هنرتاح؟ طبعًا لأ. لإن كان مستنينا الخصم الأقوى وهو المطبخ. دخلت المطبخ وأنا مجهزة نفسي لمعركة كبيرة، بس الأمانة النهارده المطبخ كان رايق شوية. يعني هو بالنسبة لأي حد ممكن يبُص يقول رايق إزاي، بس أنا عارفة إن الوضع ممكن يبقى أسوأ من كده بكتير جدًا، فالنهارده كنت حاسة إن الدنيا رحيمة بيّا شوية. يا جماعة أنا شايفة إن غسالة الأطباق دي بجد مش جهاز كهربائي، ده فرد من أفراد الأسرة، ومن أكتر الحاجات بجد اللي بتوفّر عليَّ وقت ومجهود، لإن بدل ما أفضل واقفة قدام الحوض واغسل طبق ورا طبق، أنا باحاول أرتّب الحاجات فيها صح واسيبها وهي تعمل الشغل كله. بدأت ألم الأطباق والحاجات اللي موجودة وارتبها جوه الغسالة. طبعا في الفيديو كان في طبق، وانا هنا عايزة اقول لكم الناس كتير بتعمل الموضوع ده، مش لازم الطبق يدخل غسالة الأطباق وهو مغسول أصلا، احنا أصلا جايبينها علشان تغسل لنا. أنا بس بشيل البواقي الكبيرة اللي ممكن تقف في الفلتر، لكن مش هغسل الطبق كله. فشلت البواقي ورتبت الأطباق والكوبايات والحاجات في مكانها وحطيت المنظف وشغلت الغسالة. وأول ما الغسالة بدأت تشتغل حسيت إن في حد دخل يساعدني في المطبخ. بعدها بدأت ألم باقي الحاجات الموجودة على الرخامة، وأنا من الحاجات اللي بتخلّيني أحس إن المطبخ مكركب هي الرخامة، مجرد إن الرخامة مليانة بس تحسي إن الدنيا فوق بعضها. بدأت أرجّع كل حاجة مكانها، الحاجة اللي مكانها الدولاب دخّلتها الدولاب، واحدة واحدة الرخامة بدأت تظهر تاني. بعدها جيت للحوض بقى، نضفت الحوض كويس جدًا. بعد الحوض قُلت يالّا يا بنتي ما فيش هروب، جِدار البوتاجاز. بدأت أشيل الحاجات اللي عليه وأنضّفه كويس، وأنا باحاول ما اسيبش الدهون تتراكم عليه. يعني أنا ما فيش يوم بيعدّي من غير ما أغسل الحوامل، لإن كل ما هتسيبيها أكتر كل ما الموضوع هيبقى أصعب. بدأت أغسل البوتاجاز وأركز في الأماكن اللي حوالين العيون والحواف، والحاجات اللي زيت والدهون بتحب تستخبى فيها كده. بعدين وصلت الزراير البوتاجاز، وبالنسبة لي من الحاجات بقى اللي ممكن شكلها ما يبقاش متسخ قوي، لكن أول ما تبدأي تنضفيها تكتشفي إن لأ، كان فيها شغل بجد مستخبي كتير. وصلت لحد هنا بس مش هاسيب آخر كام حاجة. كمّلت البوتاجاز وعديت على الرخامة مرّة أخيرة، بصيت على كل حاجة بدأت تبقى في مكانها، وغسلت الأطباق شغّالة، وغسلت الهدوم شغّالة، والبيت طبعًا فيه ريحة بخور وصورة البقرة شغّالة. بدأت أحس إن خلاص المهمة تمت بنجاح. هنا أي حد طبيعي ممكن يقول ألف مبروك خلصنا روتين. أنا كمان كنت أتمنى أقول لكم كده، لكن للأسف أنا خارجة من المطبخ افتكرت إن في مكان في البيت أنا عاملة نفسي مش شايفاه من أول اليوم، بصيت عليها وبصيت لنفسي وقُلت لأ مش النهارده. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو مش لسه مش مشتركين، عشان يوصل لكم الفيديو اللي جاي، وأشوفكم بكرة إن شاء الله.